أصدقائي، أنا كده بدأت التسجيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دكتور محمد، دكتور تريدنج أكاديمي، والمحاضرة دي متذاعة لايف على التليجرام، ودي عبارة عن مناقشات وأسئلة ودردشة، وهتلاقي كتير فيها أسئلة وإجابات. فلو يهمك تسمعها خير وبركة، ما يهمكش خلاص. بس دي مش معمولة عشان تقعد تتابع معايا وتركز، دي معمولة عشان تعمل كوباية الشاي أو القهوة وتفضل بقى إيه تسمعني كده في اللي بقوله ده. الشاشة واضحة قدامكم يا حضرات والصوت واضح؟ الصوت تمام والصوت تمام. طيب، اول سؤال جالي جالي من مش فاكر من مين، كريم او محمد او مش فاكر بصراحة من مين. فاللي حاصل يا حضرات ان هو بيسألني سؤال مهم، بيقول: دكتور محمد، انت اغفلت اهم حاجة في الاس كي، وهي في البداية انه يجب علينا ان نتداول مع الاتجاه. فكانت الاجابة، استاذنكم نقفل المايكات علشان الناس تركز وتسمعني كويس. كانت الإجابة: كلامك صح 100%، طبعا طبعا يجب التداول مع الاتجاه، بس خد بالك من حاجة مهمة جدا جدا. أنا دلوقتي فاتح شرط عشوائي، وذكرت في المحاضرة مش فاكر رقم كام، تقريبا رقم 1 أو 2، إن أنا لما ببتدي أرسم اس كي ببتدي من قمة أو قاع واضح يراه الأعمى. ودي الجملة المشهورة بتاعتي، يعني يراه الأعمى دي بمعناها إن أنا لو جبت عيل صغير ماشي في الشارع، العيل ده هيقول لي هي دي القمة اللي أنا شايفها، أو هو ده القاع اللي أنا شايفه. وده معناه إن القمة دي تاريخية أو قمة أو قاع حقيقي. فكان يجب عليا طبعا إن أنا أقول إزاي نتداول مع الاتجاه، ولكن في حل أسهل وأسرع وأشيك ومناسب للناس اللي خبرتها في التداول قليلة. لا يا سيدي، بدل ما تحدد الاتجاه مالكش دعوة بتحديد الاتجاه، انت بس ارسم وسيبها على الله. ارسم السيكونس بتاعك زي ما انا مثلا شايف ان هنا في سيكونس، فممكن ارسمه من هذه القمة الى هذه القمة، فاجد ان هناك اول شرط والشرط اتحقق، وهو انها دخلت للمنطقة الذهبية وطلعت. والشرط الثاني اتحقق، وهو انها اخترقت القاع. لو الشرطين اتحققوا مع حضرتك، اعرف ان انت رسمت سيكونس صح وان انت ماسك اتجاه صح. انما لو حضرتك ماسك اتجاه غلط، شروط السيكونس يا عزيزي لن تكتمل، لن تكتمل. الكلام واضح وصريح. فانا كده حطيت لك شرطين يأمنوك في دخول الصفقة. انا هنا شايف ان السيكونس اشتغل، وشايف انها شروطه اكتملت، اذا انا الان في اتجاه هابط ولايف على البيتكوين حالا وانا بكلمك. اقدر احدد الهدف بواسطة الفيبوناتشي اكستنشن، وهيكون عندي الاتجاه الهابط، واستهدف الهدف في خط المنتصف تماما، وهو 36357. والشمعة مدتها 5 دقايق، فهنشوف واحنا ماشيين في اللايف هل هيتم ضرب الهدف ولا كلامي ده طالع غلط. الإجابة واضحة يا حضرات؟ الإجابة واضحة يا حضرات. ممكن حد يفتح المايك ويجاوبني عشان أعرف بس إن أنا ما بكلمش نفسي. يا دكتور تمام، صوتك واضح والدنيا تمام. طيب، فهمنا أول سؤال، إن أنا مش لازم أحدد الاتجاه العام للسوق، أنا هرسم السيكونس ولو شروطه اتحققت يبقى أنا مسكت الاتجاه الصح. فهمتك يا دكتور، فهمتك. طيب تمام تمام يا دكتور، زي الفل كده. تمام تمام تمام. طيب السؤال التاني، أنا بحاول أفتكر وأسترجع مع حضراتكم الأسئلة اللي جات لي، ونفسي بس ربنا يكرمني وافتكرهم كلهم عشان أعرف أجاوبهم كلهم، ما يبقاش عند أي واحد سمع الكورس وتدرب عليه أي أسئلة أخرى. ساعدوني، أي حد عنده سؤال ممكن يكتبه لي أو يقوله لي في المايك. يعني أنا هحاول والله أطلع الأسئلة، بس مش فاكر الأسئلة كانت إيه. طيب، جالي سؤال: أيهما تفضل، الدخول من كسر القاع أو القمة في بداية السيكونس أم انتظار البي سي؟ بقول لحضرتك الاتنين صح، ولكن الأفضل هو انتظار البي سي، لأن منطقة البي سي منطقة الستوب بتاعها قليل ودرجة ضمانها في الصفقة أعلى. ولكن مش كل السيكونسات بمجرد اختراقها
تذهب للتصحيح الفرعي علشان تعمل بي سي، لا، في سيكونس زي اللي احنا شغالين فيه ده دلوقتي هيخترق وممكن ينزل مباشرة لضرب الهدف. طيب، للأمانة العلمية أنا عايز أقول نقطة مهمة جدا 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 يا حضرات. في جزء كبير من الكورس، وللأمانة هو جزء مهم جدا، أنا كنت المفروض أتكلم عنه في هذه المحاضرة، وهو طبيعة شكل الموجات داخل السيكونس. الموجات ليها أشكال، امبالسيف أو كوركتيف، موجة تصحيحية، موجة دافعة. ولكن أنا هنا وقفت قدام منطقة مفصلية. المنطقة المفصلية دي بتقول إن أنا الحمد لله ربنا كرمني وشرحت الكورس في 3 محاضرات، وحتى هذه اللحظة الناس كلها مبسوطة بالنتائج بل ومنبهرة. على مدار أيام ناس كتير بتتواصل معايا على الخاص، ونسبة النجاح تتعدى 90 أو 95%، بل إن في بعض المتداولين وصلت درجة نجاح صفقاتهم ل 100%، كل الصفقات اللي دخلها كسبها، وهذا هو المطلوب إثباته. إنما إحنا لو دخلنا في مناطق أصعب قليلا وبدأت أحدد للناس محاضرات أخرى، ربما يجد البعض صعوبة في فهمها وإدراكها، وهنا تبدأ الخسارة. ففضلت عدم طرح هذه النقطة تماما في الكورس، وأكتفي بهذا المستوى الذي يمكن الناس من تحقيق أرباح، وهو المطلوب إثباته. طب يا دكتور محمد أنا مركز معاك، قول لي. حاضر يا خالد. خالد أنا فاتح، أنت فاتح معايا ولا أنا مش فاتح معايا؟ فاتح معايا، هجاوبك. حاضر، أكمل بس النقطة دي. فأنا بدون ما أدخل في تفاصيل، لو أنتوا تفتكروا لو أنتوا تفتكروا سبق في أحد المحاضرات قلت إن في سيكونس عامل كده، وإن السيكونس ده أنا مش هدخله. ليه؟ لأن أنا لما أرسم هلاقيه ما دخلش للمنطقة الذهبية ولم يحقق أول شرط، مع العلم إن السيكونس صحيح وكثير من المدارس بتدخله، ولكن أنا اشتريت دماغي. ما هو علشان أنت تكسب في النوع ده من السيكونس لازم تدرس بقى تحليل الموجة، وتقول إن الموجة دي امبالسيف والموجة اللي بعدها كوركتيف، والامبالسيف كوركتيف بيجي بعدها مش عارف. هنفضل نلخبط نفسنا. وعلى إيه يا عم؟ أنت ما أخدتش هذه الحتة من الكورس، وأنا لم أشرح هذه النقطة من الكورس، وإذا جالك هذا السيكونس لا تتداول عليه، مش أكتر ولا أقل. ده السؤال التاني. فأنا فضلت إن المحاضرة دي تكون مناقشة عامة يعني، وممكن نمسك عملة واثنين وثلاثة ونحللهم مرة واثنين وثلاثة، وأنا تحت أمركم معاكم الصبح، أنا فاضي النهاردة أجازة. السؤال الثالث هو مش سؤال، هو رؤية أنا شفتها، إن في نوعين من الناس ظهروا عندي على الخاص. النوع الأول أنا بسميه النوع الفزلوكة، بيفضل بقى يتفزلك، هو ربنا كرمه وأخد كورس SMC أو أخد كورس ICT، أو هو شاطر في مدرسة العرض والطلب، وبدأ يدمج تحليله بالتحليل اللي أنا بقوله. فبدأ بقى يتكلم معايا إن المنطقة دي سيكونس وهي منطقة عرض، وأنا رايح لمنطقة الطلب. حبيبي ما تدخلش المدارس في بعضها، لأن أنا شفت وأنت شفت كتير من الناس درسوا مدارس تحليل كلهم صح، تحطهم مع بعض دماغك يجي لها ايرور والصفقة تفشل. وده مش دليل إن الاستراتيجية دي غلط أو الاستراتيجية دي غلط، ولكن كل شيخ وليه طريقة، فالتزم بهذه الطريقة، وأرجوك اقفل دماغك في هذه الجزئية وتدرب عليها واكسب فلوس. بعد ما تكسب فلوس نتكلم. عايز بقى تزود علمك، عايز تتابع كورس تاني، أنا تحت أمرك في أي وقت. ولكن الكورس ده مش معمول عشان حضرتك تدخل تقول لي أصل الICT قال، أصل الSMC قال. هو أنا مثلا مش عارف المعلومات دي؟ الحمد لله ربنا كرمني وعارفها، ولكن الSK هو SK وما تدخلش في حاجة تاني. طب اشرح لي مؤشر مش عارف ايه، يا عم على عيني وعلى راسي هشرحه لك، بس ما تدخليش المؤشر ده هنا، مش عايزه. الخواجه قال ما تستعملش مؤشرات، اسكت خليك كده. فاهم الفكره؟ النوع التاني بقى من الناس اللي ظهر نوع بيرسم السيكونس وبيحدده من قبل اصلا ما الحدوته تشتغل، وبيضيع وقته على الفاضي. يلاقي موجه عامله كده وفجاه تروح موجه عامله كده، فيبدا يرسم الSK ويقول لي والله هنا، وانا يا دكتور منتظر تحقيق الشرطين.
طب يا عم استنى شويه يتحقق اول شرط وتعالى نقول نرسم السيكونس. لكن هو النقطه السعر عندي لسه واصل لهذه النقطه، والله اعلم هو سيكونس ولا مش سيكونس. انت ليه بتضيع وقت؟ ليه بترسم سيكونس وبعد ما ترسم سيكونس تيجي تروح راسم الموجه، بعد ما ترسم الموجه تحدد الهدف، ترسم الفيبوناتشي اكستنشن، وفي الاخر اللي بيحصل ان وقتك بيضيع على الفاضي والسيكونس ما بيكتملش وانت ضيعت مجهودك. يعني ارسم لي السيكونس لما تحس انه قرب يحقق شروطه، ارسمهولي لما هنا الصفقه تعكس ويتحقق اول شرط والسعر يبدا داخل على الكسر. اعمل حسابك ان احنا خلاص اكتمل السيكونس بنسبه 80 90%، فارسم السيكونس ولا انت غاوي تضييع وقت؟ طيب سؤال تاني جالي من مين؟ لا بصورة احسن، السيكونس بتاع البيتكوين البي سي شغال صح. ممكن تشرح لنا هذه النقطة ومع تعديل بسيط في اخر نقطة. افتكرت. بص يا صديقي، جالي سؤال هل ينطبق او هل يعمل تحليل الاس كي على البيتكوين؟ والاجابة لايف، صوت وصورة. اتفضل يا فندم، ادي البيتكوين واحنا لقينا فيه سيكونس وداخلين صفقة امامك الان، صوت وصورة لايف، والفريم صغير 5 دقايق ان شاء الله. على اخر المحاضرة يكون السيكونس اشتغل والصفقة ضربت اهدافها. فالبيتكوين يحترم الاس كي احترام شديد، ولكن يجب مراعاة نقطتين، والنقطتين دول انا ما اقدرش احددهم بس حضرتك تقدر تعددهم نتيجة تداولاتك لفترة طويلة. انا مثلا وجدت ان في معظم الاوقات حركة البيتكوين بتكون سريعة، السبريد بتاعه بيكون عالي، وفي نفس الوقت السيولة فيه بتكون كبيرة. علشان كده الستوب لوز عندي معرض ان هو يتضرب بسهولة. فلو كان على البي سي وهو اشتغل صح زي ما خالد بيقول، الوضع المنطقي في اي عملة من العملات ان انا اضع الستوب لوز فوق البي سي مباشرة، وليكن هنا. انت في البيتكوين ارفع الستوب شوية، حرك الستوب بعيد شوية علشان ما يحصلش اي مشكلة في فكرة انه ممكن يطلع يضرب البي سي وينزل تاني. هو بيحترم الاستراتيجية ولكن خلي بالك هو هيضرب لك الستوب، فابعده شوية. ده اول نقطة. طيب تاني نقطة، عرفنا ان احنا بعد ما بنخلص السيكونس بنروح لمنطقة اسمها منطقة التصحيح الكلي والمسمى بالدبليو سي ال. والدبليو سي ال دي بيتم قياسها من اول الموجة نقطة صفر لحد السي. فانا هجيب فيبوناتشي وهرسم من اول الموجة لحد السي وهحدد هذه المنطقة. بعد كسر المنطقة اللي اتضرب فيها الهدف بروح واخد صفقة هبوط لاتجاه التصحيح الكلي WCL. في حالة البيتكوين علشان السيولة بتاعته في معظم الأوقات ما بضربش WCL، باجي قبله كده واعكس. ده اللي أنا لاحظته من خلال تداولاتي على البيتكوين. فيستحسن في صفقات WCL أو أي صفقات عكس الاتجاه في العملات الرقمية تابع الهدف واقفل بدري، لأنه في معظم الأوقات مش هيضرب الهدف. معلومة تالتة أنا بعملها في البيتكوين، البيتكوين يا حضرات مديني ميزة قوية مش موجودة في العملات. البيتكوين في مناطق زمنية اسمها البول ران أو الكراش. يعني في فترات معظم المحللين بيقولوا لك إن البيتكوين أو العملات الرقمية في بول ران. بول ران يعني اتجاه صعودي، أو كراش يعني اتجاه للهبوط. لو أنت سمعت أي محلل قال لك البيتكوين بول ران، ابدأ خد السيكونسات بتاعتك صاعد علشان تريح دماغك. لو قال لك احنا في كراش، ابدأ خد السيكونس بتاعك هابط علشان البيتكوين هيلخبطك، وخصوصا في اتجاهه لان انا قلت انه سريع والسيولة بتاعته عالية. وصلت هذه النقطة. ردوا عليا، وصلت هذه النقطة؟ تمام يا دكتور تمام. طيب انا كده جاوبت على 4-5 اسئلة. يلا فكروني ايه تاني عايزين تسألوا في ايه تاني؟ حد عايز نراجع حاجة مع بعض، نمسك عملة مع بعض، نحلل حاجة مع بعض، نشوف فرصة مع بعض، يعرض عليا صفقة؟
هم. سمعونا صوتكم يا حضرات، سمعونا صوتكم. عبد الخالق قال لي يورو يو اس دي. فريم ايه؟ فريم ايه يا عبد الخالق؟ أربع ساعات. ماشي يا عم، 4 ساعات. أربع ساعات. طيب ادي اليورو اس دي 4 ساعات. خلونا نمسح، نشتغل على النظافة. طيب في البداية أنا بفتح الشرط وأجيب عيل صغير ماشي في الشارع أقول له تعالى يا حبيبي أنت شايف قمم ولا قيعان؟ هيقول لي إيه؟ عمو أنا شايف قمم، أنا شايف قيعان. أقول له شكرا يا حمادة، ونبدأ نحدد إحنا هنرسم سيكونس إيه. تعالوا نشوف هل هذا القاع وهذا القاع عملوا لي سيكونس. نشوف من الفيبوناتشي من تحت لفوق حتى هذه القمة رسمناها، فوجدنا أن الفيبوناتشي إن الموجة طلعت نزلت دخلت في منطقة الذهبية للارتداد وارتدت مرة أخرى، وهنا تحقق أول شرط، خصوصا إن هذا القاع لم يخترق. استكملنا لقينا إن السعر كسر في هذه النقطة. إذن هذه هي نقطة الدخول الأولى، وقد وضحت سابقا أنها ليست نقطة دخول مثالية. ليه؟ الستوب بتاعها بيكون كبير وممكن يحصل عندها انعكاس زي ما حصل. نوع من المتداولين دخل هنا وهو صح، والنوع الآخر انتظر البي سي. البي سي هي من أقل نقطة، لا دي مش معانا، دي أقل نقطة، إلى أعلى قمة بدأ ينعكس من عندها السعر، وبعدين أروح عامل علامة على المنطقة اللي المفروض يرتد منها السعر اهي، وهمسح البتاع ده عشان ما لخبطنيش. وهنا ظهرت عندي نقطة البي سي، وهنا بدأ السعر في الصعود. طب تعالوا نحدد مع بعض الموجة. 0 A B، او البي هتكون هنا لو انت شايف ان دي اقل مش فارق لي، والسي هتكون فوق ولكن انا لا اعلم هي فين. وبالتالي لو جبت الفيبوناتشي اكستنشن من الزيرو للاي للبي اجد ان هذه المنطقة هي منطقة الهدف، واخترت عندي الهدف في هذه المنطقة. ظهر عندي بي سي اول وهو هنا، كما ظهر عندي بي سي تاني. اعتقد لا اعتقد هو مش بي سي اصلا، انا اسف. هنا ظهر عندي بي سي واحد، فاللي دخل بصفقة كسب واللي دخل بصفقتين الحمد لله برضو كسب، وضربنا الهدف. طيب حد يقدر يقول لي حتى لو كتاب، عشان انا عارف ان انتوا صوتكم واجعكم، في هذه المنطقة ماذا انتظر؟ انا خدت السيكونس وخدت فيه صفقتين وتمام ومزاجي عنب وكسبان ومرضي. هل حد يقدر يجاوبني بالصوت او بالكومنتات ماذا انتظر هنا؟ فين الناس اللي فاهمه؟ طيب ماشي، انا قاعد بشرب الشاي والسيجاره ونطول معاكم الصوت. رحيم بيكتب نحدد منطقة. السلام عليكم دكتور محمد. وعليكم السلام، ازيك يا ياسر؟ ازي حضرتك عامل ايه؟ كله نطق اهو. دبليو سؤال ازيك يا ياسر؟ انا مش شايف حضرتك النقطة اللي بتسأل عليها بالظبط فين؟ الايه؟ عايز ايه؟ السؤال اللي حضرتك بتسأله انا فاتح. ماذا ننتظر من اي نقطة حضرتك بتشاور عليها؟ انا خلصت السيكونس يا معلم. انت فاتح الشارت معايا؟ فاتح قصدي الشير سكرين اللي انا فاتحه ده، شايف؟ فاتح. طيب انا دلوقتي خلص السيكونس وضربت الهدف.
هل اه افرح بقى بالهدف واقول الحمد لله، ولا لسه على شرحي في صفقه تانية؟ في صفقه تانية اللي هي الدبليو سي ال، اللي هي منطقه الارتداد الكلي. كله جاوب صح. فانا هنا هنتظر ايه؟ هنتظر انعكاس واخد صفقه هبوط للدبليو سي ال، هي هتبقى هنا. بس في عندي بقى كم نقطه فنيه مهمه جدا جدا جدا. 3 نقط. اول نقطه ان انا مش هعرف ارسم الدبليو سي ال. ليه؟ لان اخر الموجه لسه ما جاش، عماله تكمل عماله تكمل. فانا مش قادر احدد الدبليو سي ال. احددها امتى؟ لما السعر يعكس ويخترق هذه المنطقه، ساعتها اقدر ارسم الدبليو سي ال. يعني مثلا تعالوا نقول ان الشمعه دي اللي شغاله كانت هابطه وما اخترقتش اصلا الشمعات دي، ساعتها اقدر اقول بمنتهى القوه ادي يا عم الدبليو سي ال من هنا لهنا، واروح محدد المنطقه. طب ادخلها امتى يا حضرات؟ لما السعر يكسر المنطقه دي، اخد هبوط للمنطقه دي والستوب بتاعي يكون اعلى هذه المنطقه. لكن في هذا الوضع الان انا لا استطيع تحديد الدبليو سي ال لان الموجه اصلا لم تنتهي. انا شايف ان السعر ضرب الهدف وما زال يصعد، وهنا انا قدامي احتمالين: ان السعر يجي من هنا من هذه النقطه، ممكن يطلع كمان شويه مفيش مشكله ويبدا ينزل تاني ويخترق، ساعتها ارسم الدبليو سي ال وانتظر. او ان السعر يكمل صعود ولا كانه شايفني. يعني لو السعر صعد بقى كتير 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 كتير، انسى انك تاخد الدبليو سي ال. خلاص السعر قال لك انا مكمل صعود في سيكونس تاني حضرتك مش شايفه. طب تعالوا ننزل بقى كده على فريم اقل. بس قبل ما انزل اسمحوا لي ان انا اوضح ليكم، اكتب على هذه المنطقه WCL فريم ال4 ساعات عشان ابقى فاكر، لان انا هتوه منكم وانتوا هتوهوا مني. فانا بكتب هنا WCL 4 ساعات وهسيبها هنا افكر نفسي انها WCL 4 ساعات. اروح بقى لفريم الساعه. فريم الساعه جميل لذيذ ظريف، يا سلام. فريم الساعه، فريم الساعة بقى وضح لي حاجة خطيرة جدا. وضح لي ان انا دخلت من هنا، فوضح لي ان هنا في بي سي. اهو ده بي سي بتاع الموجة الصغيرة، وفي بي سي بتاع الموجة الكبيرة جالي من هنا، او لسه هيعكس او ما جاش مش فارق لي. ودخلنا ضربنا الهدف وطالعين. لو انا متداول عندي خبرة اقدر اقول ان هنا ممكن يكون في سيكونس. تعالوا نرسمه من هذا القاع لهذا القاع، نجد ان السيكونس لم يحترم لانه كسر القاع، وبالتالي هذا السيكونس غير صحيح ولا يمكن الدخول فيه. انا هنا هنتظر ايه يا حضرات؟ هنتظر انعكاس. طيب فريم الربع ساعة. في ربع الربع ساعة قال لي ان هنا من هذا القاع ربما يكون في سيكونس. للأسف لم يكن هناك سيكونس، وبالتالي انتظر انعكاس. في حالة الانعكاس وفي حالة كسر هذه المنطقة يتم الدخول هبوطا إلى هذه المنطقة. وسبق ووضحت ان على WCL انا بستهدف اول خط، لان الهبوط عندي يا حضرات هيكون هبوط تصحيحي. ولما اقول لك هبوط تصحيحي اعرف انه مش هيهبط مره واحده، هيهبط كده. اتفقنا؟ فهي هتبقى صفقه ممله ولكنها مضمونه. في حد سالني سؤال: دكتور لو سمحت ممكن بعد اللايف يخلص تنزله عشان بعتذر خارج اجيب حاجه؟ لا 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 يا باشا ولا يهمك، طبعا طبعا احنا بنسجل وان شاء الله اللايف يتذاع، ده اذا ما حصلش في الامور يعني. طيب ناخد سؤال تاني ونقول الو. رحيم: يا دكتور شاهدته كم من كورس على السكي، الكل يقول لك ابدا من اسبوع، من بعد اليوم، من بعد 4 ساعات، وهكذا. كلامهم صحيح، وما هو المانع؟ هي مدارس، انت لك الحريه في متابعه جميع الكورسات
وانا حذرته وقلت ان كل شيخ وليه طريقه. ركز مع شيخ واحد، لو لقيته مش نافع معاك روح للشيخ التاني. انت بقى راجل مثقف وسمعت اكتر من كورس، فدي حاجه ترجع لك عادي. انا عن نفسي قلت في المحاضره الاخيره ان المحلل الشاطر يتنقل بين الفريمات. ليس ابدا هناك شرط ان تبدا بالاسبوع ثم اليومي ثم الساعه ثم الاربع ساعات. في كثير من الاحيان انا ارسم السيكونس دون النظر للفريم اصلا. اتفقنا؟ يمكن تكون دي مدرستي، انت بقى عندك مدرسة تانية يا سيدي، ربنا يزيدك. اهو سيكونس من هنا لهنا، وهو تفعل وهو اخترق القمة، ولو اول ما اخترق القمة جاب لي الهدف اللي انا عايزه 0 A B، وكان هذا هو الهدف. هل نظرنا بقى لفريم؟ ما نظرناش لفريم، عادي جدا. كتر الدق على الدماغ بيلخبط. ركز مع شيخ واحد. حاضر. الفريم ليه علاقة بقيمة راس المال؟ طبعا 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 طبعا. في الربع ساعة يكون الاسلوب بتاعك 10-20 نقطة، راس مالك هيستحمل. في الاربع ساعات هيكون الاسلوب بتاعك 100 نقطة، لو النقط بتاعك عالي راس مالك مش هيستحمل. واحنا في الجروب ان شاء الله في الفترة الجاية في اخر المحاضرة هقول ايه هو جدول ادارة راس المال للناس اللي عايزة تشتغل معانا. طبيعي. الاثيريوم ماشي حاضر عينينا. لذيذ وجميل الايثيريوم. بص انا على فريم الربع ساعة من قبل ما ابص على طول على طول على طول ادي اول شرط اتحقق، دخلنا المنطقة وطلعنا. تاني شرط اتحقق، كسرنا ولا ما كسرناش؟ كسرنا ولا ما كسرناش؟ كسرنا يا عم كسرنا. طيب انت هتدخل من هنا ولا استنى البي سي؟ هنشوف. والله لو انا هدخل من هنا دخلت، لو انا هستنى البي سي يبقى احدد هذه المنطقة واقول ان هذه هي منطقة بي سي. طيب انا هختار ايه؟ هقول لحضرتك حاجة. انا اختار ان انا ادخل واحط طبعا الستوب لوز بتاعي بالخط الاحمر هنا، وهختار ان ادخل من البي سي. لو ربنا اراد والسعر عكس للبي سي الموجة بتاعتي هتكون 0 A B C، هي فوق ولكن انا مش عارف هي فين. وباستعمال الفيبوناتشي اكستنشن يتم تحديد الاهداف، والاهداف هتكون في هذه المنطقة. وانا اخترت الخط اللي في النص باللون الاخضر وهو الهدف بتاعي. لو دخلنا من هنا هي صفقة واحدة، لو ربنا كرم هناخد بي سي هاية وبعدين يطلع السعر يعمل لي بي سي تانية. ده لو الدنيا كويسة، يعني اعتقد انه مش هيوصل على طول، فهيعمل بي سي هاية تانية وبعدين يطلع يضرب. اوكي الايثيريوم. طيب هنا في سيكونس، لا ضرب السيكونس ده. طب هنا في سيكونس، لا. طب هنا في سيكونس، لا. طب هنا في سيكونس، ما اعتقدش، ولكن ربما ويكون الهدف هنا. مش عايز الخبطكم، فهو ده تحليلي للايثيريوم. طيب يا دكتور معلش السيكونس لو نزل المنطقه الذهبيه وطلع واخترق القمه كده اتفعل، لكن مش ممكن يكون اختراق القمه ليه سحب سيوله وينزل يضرب ستوب. وارد وبتحصل، ولكن قليل جدا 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 جدا. خايف وحاسس ان القمه اللي اتضربت دي او اللي اخترقت دي مش مطمناك، انتظر بي سي. ولو انتظرت بي سي واخدتها نقطه دخول لا تقلق، هيكون الستوب بتاعك قريب جدا جدا جدا، مش هيزعلك. ولو ربنا كرمك والبي سي اشتغل صح انت هتكسب على الاقل 5 أو 6 اضعاف من الستوب اللي كنت هتخسره. ليه؟ انا عندي هنا منطقه انعكاس، وعندي هنا منطقه انعكاس، وعندي المنطقه الذهبيه منطقه انعكاس.
فالسعر لازم يخترق لك 3 مناطق انعكاس عشان يضرب لك ستوب. فانت لو راسم السيكونس صح ما تخافش. ولكن ما شيء هارت انه يكون في بي سي؟ طبعا ممكن مجرد ما السعر يخترق يطلع يطير يضرب، وياما شفناه. عشان كده انا بقول للناس، انا عن نفسي كدكتور محمد بدخل من اول الاختراق، ولو جالي بي سي بقول الحمد لله هديه من ربنا، واروح داخل تاني البي سي، بشرط ان راس مالي يتحمل واكون داخل بلوت مناسب. راس مالك بقى قليل، خايف على راس مالك، عايز تلعب في المضمون، نقطة الدخول من البي سي أضمن كثيرا من نقطة الدخول من اختراق السيكونس. يا جماعة انتوا عمالين تكتبوا لي وانا عمال اقرا زي اسامة منير. عايز واحد يفتح المايك يكلمني، يعني ياخد ويدي معايا كده، أنا عمال اكلم في نفسي. كله بيسأل بالكتابة، تحس ان صوت الرجل عورة. عايزين نقطع حبل افكارك يا دكتور محمد. حبل افكاري ايه؟ ما تسأل وانا اجاوب. بالمناسبة اسمحوا لي بقى اطلع بره موضوع الاس كي 5 دقايق. انا يشغل ذهني الان تفكيرين او 3 تفكيرات اتعرضوا عليا من اعضاء الجروب بناء على اللايف اللي احنا طلعناه من يومين او من 3 ايام. الحاجة الاولى هي مع الاستاذ ياسر سليمان، والاستاذ ياسر سليمان عنده استراتيجية بتعتمد على خوارزمية الارقام والمعادلات للدخول في عملات مختلفة، منطقية الى حد كبير، ولكن انا لسه معرفش عنها معلومات كفاية. فاسمحوا لي انا هكلمه مكالمة ربما تكون طويلة، اخليه يشرح لي وافهم منه التفاصيل، ولو لقيت الموضوع ذات جدوى مش هنتردد ان احنا نطرح هذه الطريقة على حضراتكم في الجروب للتجربة. ده الاول. الثاني هو خالد كان بيقترح فكرة الحسابات الممولة، وانا كدكتور محمد اقف على طرف الحياد من فكرة الحسابات الممولة. احنا اتفقنا المرة اللي فاتت ان احنا بعد ما نتقن مدرسة الاس كي سيستم هنعمل فريق. الفريق ده هيتداول تداول جماعي، والتداول الجماعي هيحمينا من الطمع وهينظم وقتنا وهيخلي صفقاتنا اكتر في العدد وفي القوة. وللأمانة أنا في دلوقتي حوالي 3 أو 4 بيتابعوني على الخاص، وأنا حاطط ثقة فيهم إن هم إن شاء الله يكونوا معايا كويسين وشاطرين. فأنا قلت لخالد يا خالد كده كده سيب كل واحد يشتغل على الحساب اللي يريحه. اللي عنده حساب سنت يشتغل سنت، اللي عنده ستاندرد يشتغل ستاندرد، اللي عايز يشتغل على حساب ممول يشتغل. أنا بالنسبة لي بحلل وكل واحد يدخل على الحساب اللي يريحه، لكن أنا أعمل للجروب نفسه حساب ممول أنا أستبعد هذا الموضوع علشان هياخد مننا وقت بقى وتوثيق وإدعاء واختبارات. مش خلينا احنا تمام الحمد لله، يعني احنا عندنا حساباتنا اللي بنشتغل عليها فالدنيا تمام. طيب الثالث هو اعتقد ان الاستاذ رحيم، اعتقد يا كريم يا رحيم انا بتلخبط ما بينهم، بيقول ان في بروكر، البروكر ده بيدي $30 بونص بدون اي ايداع، مش مسموح لك تسحبهم ولكن مسموح لك تتداول عليهم لحد ما توصلهم 100، ولما يوصلوا $100 تقدر تسحب 70. فانا قلت له هننزل البروكر ده للناس وانت والناس تسجل عليه وتوثق ويشتغلوا عليه كأنه تجريبي، بدل ما يشتغل على التجريبي يشتغل على الحساب اللي فيه بونص. والله ربنا كرم وعرف يوصل وسحب ارباح فهي له، ما عرفش او المنصة اصلا كانت نصابة مش خسرانين حاجة، احنا كده كده ما حطيناش فلوس. بس انا بوصي الناس اللي تسجل محدش فيهم يعمل ايداع ولو $1 لحد ما نتأكد من مصداقية المنصة. اللي عايز يسأل عليها يبقى ابعت لي ونحطها للناس، يا رب تكون فيها المنفعة. نرجع بقى لموضوع الكورس. يا دكتور معلش ولكن ماشي، شرط انه يكون في بي سي؟ مش شرط طبعا. نقطة البي سي هي نقطة المنطقة الذهبية للاي بي. غلط. مين اللي قال كده؟ الاستاذ خالد دخروف يا فندم. مين اللي قال ان نقطة البي سي نقطة المنطقة الذهبية للاي بي؟ مش شرط. نقطة البي سي هي نقطة المنطقة الذهبية للبي سي، هي اسمها بي سي، ببدأها بالبي لحد السي. البي كلنا عرفناها، السي معرفش هي فين. اول ما يحصل عندها ارتداد ببدأ احدد البي سي، والله ارتد من هنا هتبقى نقطة البي سي هي متطابقة مع المنطقة الذهبية. طب لو انعكس من هنا
هيبقى البي سي فوق. طب لو انعكس من هنا هيبقى البي سي هنا. طب لو انعكس من هنا خلاص مفيش بي سي، ضربنا الهدف. خدها قاعدة وحطها حلقة في ودنك، طالما ما ضربتش الهدف دور على بي سي، طالما ضربت الهدف دور على WCL. نكتبها علشان الناس اللي بتتابع الفيديو. ضربنا، اكتبها لكم بالبنط العريض، بصوا، ضربنا الهدف دور على WCL. ما ضربناش الهدف دور على بي سي. ضربنا الهدف دور على WCL، ما ضربناش الهدف دور على بي سي. البي سي هي صفقة تعبر عن التصحيح الجزئي للبي سي. WCL هي صفقة تعبر عن التصحيح الكلي للموجة الكاملة، هول كوريكشن ليفل. واضح؟ طيب ايوه تمام ماشي. ده خالد، الشهر بياخد حساب ممول مجاني. ايه؟ في مسابقة كويسة لشركات حساب ممول مجاني. والله يا خالد لو في حد في الجروب متشجع لموضوع الحسابات الممولة ممكن ندخل فيه، لكن انا كدكتور محمد ما عنديش وقت ادخل واشوف الحسابات الممولة واعرف انواعها وشروطها انا الحمد لله ربنا كرمني، فمش محتاج اخد حساب ممول. يمكن احتاج في المستقبل، ولكن في هذه الفترة عندي اولويات وهي تقديم المادة العلمية. فلو في حد يا جماعة عايز يستفسر اكتر عن الحسابات الممولة، واضح ان خالد عنده خبرة كويسة، يقدر يتواصل معنا الخاص ويقدر يجاوبه في كل اللي يحتاجه. اتفقنا؟ انا عندي حساب ممول بس الشروط فيه كتير بالظبط، فالكلام كده اختلف ورحنا لفكرة ان احنا بنتكلم عن الحسابات الممولة. خلونا نتكلم في الاساسي. انا مش عايز اتكلم في موضوع الحسابات الممولة عشان مش عايز ابعد غرض الجروب الاساسي. طيب نقفل التسجيل عشان كده كفايه، ونسيب اللايف شغال اللي عايز يناقشني في اي حاجه. بالظبط. حد عنده اي اسئله تانية قبل ما اقفل اللايف؟ طيب شكرا لحضراتكم يا جماعه. اي حد عايز يسال يسالني على التليجرام او على كومنتات اليوتيوب، وان شاء الله مش هتاخر على حد. انا كده قفلت اللايف.